شريط الأنباء. رئيس الدولة عبد القادر بن صالح يجدد التأكيد على العقيدة الراسخة الرافضة للتدخل الأجنبي في شؤونها الداخلية، ويؤكد أن الشعب الجزائري سيد في اختيار رئيسه المقبل، مشيدا بجهود السلطة الوطنية المستقلة للانتخابات لإنجاح الرئاسية المقبلة. الحملة الانتخابية تدخل يومها 11 في ظروف عادية. ترقية فرجي وتجنانت وشلغوم العيدة إلى ولاية منتدبة، والرهان على تقريب الإدارة من المواطن وتحسين أداء المرفق العام. تسوية وضعية 3000 عون بالبلديات بعقود غير محددة في القريب العاجل. الزحمة على الطريق الوطني 27 بين ميلا وجيجل بسبب الأشغال يثير استياء مستعمليها. وزير الموارد المائية علي حمام يقف على واقع القطاع بالولاية. تسيير المشاريع المحترفة في دورة تدريبية بإذاعة الجزائر من ميلا. هلال شلغوم العيد يطيح بالجار نادي تلغمة بهدفين لهدف ويعتلي مركز الوصافة. وأمل شلغوم العيد يواصل سلسلة النتائج السلبية بعد انهزامه بقسنطينة أمام الرائد المولودية بثنائية نظيفة. ختام شريط الأنباء. تقبلوا تحياتي مريم حساني لاشيلي. شكرا لكم وإلى اللقاء.